السلام عليكم ورحمة الله. اوكي، المقدمة يا شباب، توني جديد على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم صح. عندنا لكم مقطع جديد. المقطع هذا النار يا حبيبي، النار، وصلي على النبي المختار. ان كنت جديد في القناة فاعمل لايك وكل الاسرار. اوكي شباب، قبل لا نبدأ المقطع اقول لكم صلوا على النبي وادعوا لاهلنا في غزة وفلسطين. وانا اخوكم من اليمن في هذه القناة المحترمة. اشترك عندي علشان تتابع جديدي. أول شيء بنشرح لكم أو شرحنا بيكون في هذا المقطع حول معلومات يعني كده في ببجي موبايل. المعلومة هي كالآتي: هذه القنبلة اللي تشوفونها قدامكم سعرها 1200 1200 عملة يوسي. قنبلة عليها شعار فقط. وهذه مولوتوف عليها 1200 زايدا 300 نقطة RB. يعني مجموع القنبلتين بيكون 2400 شدة. تخيل 2400 شدة علشان قنبلتين بس. إشعار يطلع عن إشعار، والإشعار بيض مش فخم. ثانيا يا صديق المشاهد، بص، لو خشيت على حدث عملات الحظ أو طريقة الجائزة بتلاحظ أن النارية بالمضمون، بس لازمك تشترك ب600 شدة. النارية والقنبلة تقدر تاخذهم بالمضمون، وهذا شيء جميل. أما السلاح فلازمك كفاح، لأنه أصعب شيء تقدر تجيبه هو السلاح، لأن السلاح هذا يبي له عملات حظ واجدة اللي هي 600 عملة حظ علشان تسترده بالمضمون. وتكلفة الحدث هي 600 عملة يوسي. وتخيل انه ب600 عملة بس بيعطونا قنبلة و70 عملة حظ. قسائم هذه تروح تفتح بهم فتحة فقط في صندوق الجودزيلا مجانا. انت اول ما تشترك في الحدث لا تسترد السلاح، روح فتح هذه الفتحات، ربما يطلع لك السلاح مش بالمضمون. المضمون هذا حنبت في حلقي. ربما يطلع لك هذا السلاح بالحظ. لو طلع لك بالحظ فقول الحمد لله، وما طلع لك فقول الحمد لله واسترده. اوكي شباب، ننطلق الى الورشة. في هذه الورشة يا شباب الان بيبدأ الحماس. في هذه الورشة بص لتأثير الضرر اللي في سلاح او الفأس الغورزيلا. لما بتضرب بيطلع منه زي النار يا شباب. نار والله صراحة فخم. تأثير الكلمة شبه مش ضعيف، بس شبه ضعيف، بس صراحة سلاح قوة. وصلنا للأقوى اللي هو الكروزا، اللي هو لب الموضوع. وهذا الكروزا يا شباب زي ما تشوفونه بالضبط. وفي القنابل اللي هي تحت اللي تقدر تاخذها من طريق الجهاز. اوكي شباب، تسألوني كيف اقدر اجيب الكروزا؟ لازمك يا حبيبي يا صديقي 3 حاجات او 3 شروط. انت قلت 3 شروط عشان تصير لك اسهل. اول شرط يكون عندك 600 شدة موجود. اوكي. ثاني شيء يكون في حسابك 310 من عملة الحظ موجودة. ثالث شرط والشرط الأخير هو أنك تخلص كل مهام طريق الجائزة، مش توصل ليفل 30 وتخرج، لا، بعد ما توصل ليفل 30 تلعب وتخلص المهام اللي غيرها، لأنه من هذه المهام اللي أنت بتخلصها بتحصل 220 عملة حظ اللي قلت لكم عليها عشان تكملة 600 عملة حظ. لازم إنك تكبس على الكل وتخلص الكل. لو شفت الكل مخلص النصيحة الأخيرة مني وهي انك ما تشترك في حد طريق الجائزة الا لما تخلص جميع مهام طريق الجائزة. لو خلصتهم بيكون معك بضع مهام سهلة جدا بتخلصهم في اقل من 5 دقائق بعد ما تشترك. طبعا بتشترك وبتخلص هذه المهام السهلة الموجودة. الى هنا سيداتي وانساداتي وساداتي بنكون وصلنا معكم نهاية المقطع هذا الخاص بأكازا جيمر، وهنشوفكم في مقطع قادم بإذن الله. مع السلامة.